كيف الجمع بين يا فضيلة الشيخ بين قول الله تعالى واضربوهن وبين قول الرسول صلى الله عليه وسلم ليس من خياركم من يضرب زوجته او كما قال او كما قيل؟ هذا لا منافاة، فإن الرسول أراد بذلك ألا يسارع إلى الضرب، وليس من السلاح الخيرة المسارعة إلى الضرب، بل الضرب آخر الطب، الضرب يكون هو آخر الطب، قبله الهجر قبله الوعظ قبله الحجر. فينبغي للزوج ألا يلجأ إلى الضرب إلا عند الضرورة وعند الحاجة وعند يعني عدم جدوى المسائل الأخرى، لأن الضرب قد يغيرها عليه أكثر وقد يسيء أخلاقها ويسبب فراقها وقد يثير أهلها أيضا، كما نحن ولسنا في هذا العصر. الضرب في هذا العصر يسبب مشاكل كثيرة، فينبغي للزوج ألا يعجل وألا يسارع على الضرب إلا عند الحاجة وأمن العواقب السيئة. إذا كان ضربها يفضي إلى فراقه لها وإلى قيام أهلها عليه وإلى يعني حصول من مشكلة كبرى، فينبغي تجنب الضرب والصبر على ما قد يقع من سوء الأخلاق حتى يعدل الله الحال بطرق العلاج الذي هو الوعظ والتذكير أو الهجر. فالزوج ينبغي أن يكون حكيما، لأن الضرب يترتب عليه مشاكل وربما أفضى إلى غير المطلوب ورد به التعديل ورد به أن ترجع عن خطئها. فإذا كان الضرب يفضي إلى خلاف ذلك وإلى سوء مزيد السوء وإلى مزيد المشاكل وإلى تفاقم الأمور، فينبغي تركه عنه فعله. الحاصل أن الضرب رخصة رخص به ربنا عز وجل للتأديب إذا دعت الحاجة إليه بعد ما قدم عليه الوعظ والحج، وليس من الأحسن وليس من الأفضل أن يسارع إليه أو يفرح به أو يتخذه علاجا دائما، لا، بل الأفضل يؤخر ولا يعجل إليه، جمع بين النصوص.